أهلا بيكم يا جماعة. النهاردة جايين نفك شفرة فعل من الأفعال اللي ممكن تكون محيرة لناس كتير في الألماني، وهو الفعل ظلن. أوعدكم لما نخلص الشرح ده هتلاقوا نفسكم بتستخدموه بكل سهولة وثقة، وكلامكم هيبان طبيعي ومتقدم أكتر بكتير. خلينا نبدأ بسؤال عملي جدا. كتير مننا بيتحط في موقف بيبقى عايز ينقل كلام سمعه من حد، زي ما بنقول بالمصري كده بيقولوا إن أو سمعت إن. يا ترى إيه الكلمة اللي بتوصل المعنى ده بالظبط في الألماني؟ كتير بيحتاروا فيها، لكن الحل صدقوني بسيط جدا وموجود في فعل واحد بس. طيب، يلا بينا بقى نكشف السر ده. الحل كله في الفعل المساعد اللي قدامنا ده، sollen. أيوة بالظبط، هو ده الفعل اللي هيحل لنا المشكلة دي كلها وهيفتح لنا طريقة جديدة تماما في التعبير. طيب، ايه هو الفعل الظالم ده؟ ده فعل مساعد او موديل فيرب، وفي الحالة اللي بنتكلم عنها النهاردة وظيفته الأساسية هي نقل كلام أو معلومة سمعناها من مصدر تاني. يعني لما بنستخدمه كأننا بنقول بوضوح: يا جماعة المعلومة دي مش رأيي الشخصي ولا هي حقيقة مؤكدة بالنسبة لي، دي مجرد حاجة سمعتها أو اتقالت لي. طب نترجمه إيه بقى؟ وهنا بقى الحتة الحلوة، ملوش ترجمة حرفية واحدة، ودي نقطة قوته. ترجمته بتعتمد على سياق الجملة وممكن تيجي بمعنى بيقولوا إن أو يقال إن أو حتى من المفترض إن، وده بالظبط اللي بيخليه أداة قوية ومميزة جدا في اللغة الألمانية. عشان نفهم الفرق ده 100% وما يتنسيش أبداً، مفيش طريقة أحسن من إننا نحط الاتنين جنب بعض في مقارنة. جملة بتقول حقيقة مؤكدة وجملة تانية بتنقل إشاعة أو كلام مش متأكدين منه. بصوا معايا كده على المقارنة دي عشان هي دي خلاصة الموضوع كله. على الشمال عندنا حقيقة fact. الجملة بتقول Vegetarische Ernährung ist gesund. باستخدام الفعل ist أنا هنا بأكد إن النظام الغذائي نباتي صحي. دي حقيقة مسلم بيها بالنسبة لي. لكن شوفوا بقى الناحية التانية في حالة الشك أو تصويفل. الجملة بقت Vegetarische Ernährung soll gesund sein. هنا المعنى اتغير 180 درجة. أنا مش بأكد أي حاجة، أنا بس بنقل كلام سمعته بيقول إن الأكل النباتي صحي. شايفين الفرق الدقيق ده بين ist وزول؟ فرق صغير في كلمة واحدة بيغير معنى الجملة كلها. ودي بقى يا جماعة القاعدة الذهبية اللي هتخليكم عمركم ما تتلخبطوا تاني. الخلاصة بتقول لو بتتكلم عن حقيقة مؤكدة استخدم الفعل sein، لكن لو بتنقل كلام سمعته أو إشاعة أو معلومة مش متأكد منها استخدم الفعل sollen. سهلة وبسيطة اهي، صح؟ ودلوقتي عشان الفكرة دي تثبت في دماغنا وما تطلعش تاني أبدا، يلا بينا نشوف كام مثال حقيقي. شوفوا المثال الأول ده. Veganes Essen soll besser für unsere Gesundheit sein. يعني بيقولوا إن الأكل النباتي الصرف أفضل لصحتنا. استخدام soll هنا بيوضح إن اللي بيتكلم مش بيقول حقيقة علمية هو متأكد منها، لا، هو بينقل فكرة منتشرة أو معلومة بيسمعها كتير. والمثال التاني ده كمان حلو قوي. زوجا ميلش سول نيشت so gut schmecken. يعني بيقولوا إن طعم لبن الصويا مش حلو. المتكلم هنا مش بيقول رأيه هو، على فكرة هو ممكن يكون بيحب طعم لبن الصويا جدا، لكنه ببساطة بينقل فكرة عامة أو إشاعة سمعها عن طعمه من الناس. آخر مثال معانا بيوضح الفكرة بشكل ممتاز. ماكس soll gegen Nüsse allergisch sein. يعني بيقولوا إن ماكس عنده حساسية من المكسرات. استخدام soll هنا معناه إني سمعت المعلومة دي بس مش متأكد منها 100%. يمكن سمعتها من واحد صاحبنا فبنقلها بس بحذر ومع مساحة للشك. شايفين الدقة؟ ممتاز كده، تمام قوي. وصلنا لآخر محطة واللي هنلخص فيها كل اللي قلناه النهاردة في نقطتين بساط جدا عشان المعلومة تثبت تماما. إذن القاعدة النهائية هي: أولاً لو عايز تعبر عن حقيقة ثابتة ومؤكدة استخدم الفعل sein. تانية لو عايز تنقل كلام سمعته أو تعبر عن شك أو تقول إشاعة استخدم الفعل sollen. وبكده تكون قدرت تفرق بين الحقيقة والإشاعة في كلامك بالألماني بكل احترافية. ودلوقتي بما إننا خلاص بقينا خبراء في sollen، عايز أعرف منكم إيه الأفعال أو الكلمات التانية في الألماني اللي بتلخبطكم أو بتحسوا إنها صعبة. شاركوني في التعليقات عشان نختار موضوعنا اللي جاي سوا. وطبعا لو الشرح ده كان مفيد ليكم ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. أشوفكم في الشرح الجاي.